راه ما عادش نجم نعيش معاهم المناظر هذوما. اليوم الصباح مشيت نعمل في قهيوة، نسمع في واحد قال اضرب يا قيسون والشعب معاه. تلفت التالي نلقاه عصفور متاع التجمع. استغفر الله العظيم يا ربي، شم جايبه هذا للقهوة؟ اجا يعصي في الريش. شكون تقصد اضرب يا قيسون والشعب معاه؟ تقصد في العبد لله خطرني ضد الانقلاب ولا كيف؟ جاري الغالي، مانيش نقصد فيك، انا نقصد في الخوانجية. لا حول ولا قوة الا بالله. شوف يا عصيف، الخوانجية وينهم توا؟ مشدودين في الحبس، ارتحنا منهم. زادوكش في الشهرية يا عصيف؟ لا، ما زادونيش. رخصوش في الخضرة والغلة يا عصيفر؟ شي، مازالت غالية. ربحتش حاجة يا عصيفر؟ لا، ما ربحتش. اجا البابا، ايش باش نغني لك غناية باش تعجبك.